بتعملي ايه هنا؟ طب ايه ده يا فندم، انت بتكلمني ليه كده؟ بكلم حضرتك، انت بتعملي ايه هنا دلوقتي؟ بنصور هنا. تصوري ايه ده؟ تعملي مشكله كبيره هنا وباكل عيش. انا بقول لحضرتك انا كنت ربنا كتب عليا الحبس قبل كده وتاب عليا، ودلوقتي انا ماشي بمرض الله. انت ما تلاقي واحد ماشي بمرض الله هتساعديه ولا تيجي عليه؟ دلوقتي يا جماعه احنا نزلنا الشارع وجايبين هدايا، هنسال الناس اسئله واللي هيجاوب صح هيدخل معانا وياخد هديه. تمام؟ ايه اللي في الصندوق هنعرف برضه ايه هنا بعد ايه حضرتك بتعملي ايه هنا؟ طب ايه ده يا فندم، انت بتكلمني ليه كده؟ بكلم حضرتك، انت بتعملي ايه هنا دلوقتي؟ بنصور هنا. تصوري ايه ده؟ تعملي مشكله كبيره هنا. لو سمحت خد الصندوق ده كده. باشا باشا كده تعملوا مشكله كبيره هنا. اذا كان من غير اي حاجه بيرصونا، من غير اي حاجه بيخش علينا وياخدوا حاجتنا والواحد زهقان ومش مش عارفين نعيش هنا. طب ايه ده يا فندم، هنشوف. انا بكلم حضرتك انا هادي، انت كده هتعملوا مشكله كبيره. من غير اي حاجه بيخش علينا وكل شويه نجري، يخشوا ياخدوا مننا الانبوبه وياخدوا البوتاجاز واحنا واقفين زينا زي عربيه راكنه زي اي حد، مش بنعمل حاجه يعني، بناكل عيش. واحنا كان ناس مسجله وكده وربنا تاب علينا وفاتحين بيوت وعندنا عيال وماشيين بأرض الله وبناكل عيش بالحلال. ما تلاقي واحد ماشي بالحلال هتقف جنبه ولا تيجي عليه؟ لا هنقف جنبه طبعا. طب اتفضل كده بس وشك للكاميرا. ماشي حضرتك، الناس دي مش بتقف جنب حد كده. انا ما كنت شغال طول اليوم عشان 100 جنيه ولا 200 جنيه ياخد مني انبوبه وبوتاجاز او الكلام ده عشان انا عاوز امشي بمرض الله. يعني بيتي يصرف ايه وانا اصرف ايه وبنتي تصرف ايه؟ يعني البيت بيصرف قد ايه لوحده في اليوم؟ يعني ايه مشكلتك دلوقتي؟ ما انا مش فاهمه. انا مشكلتي اهو، انا ببقى واقف زي كده باكل عيش بمرض الله وراكن زي اي عربيه راكنه دلوقتي. اي عربيه واقفه كده انا واقف زيها وباكل عيش. انا بقول لحضرتك انا كنت ربنا كتب عليا الحبس قبل كده وتاب عليا ودلوقتي انا ماشي بمرض الله. انت ما تلاقي واحد ماشي بمرض الله هتساعديه ولا تيجي عليه؟ هنساعده وتعالى نشوف هو بيعمل ايه في العربيه ويا جماعه يعني ايه نشوف ايه قصته. بعمل شاي بمرض الله، باكل عيش زي ما انت شايفه كده. بعمل شاي وقهوه ونسكافيه وفي ميكس، حلبه، ليسون، قرفه، جنزبيل، اي حاجات سخنه. ان شاء الله ما انت مجتهد اهوت يعني. ماشي، ما انا بقول لحضرتك انا بقالي في الشغلانه كده 15 سنه. انا بقالي 15 سنه ولا مشاكل مع حد ولا باجي على حد في غلط ولا الكلام ده خالص. انا واقف زي ما انا كده زي ما بقول لحضرتك. ده انا شغل الطريق في ايه؟ ما العربيات واقفه ايه؟ شايف عربيات راكنه؟ شايف انا واقف زي العربيه اهو. عامل انا شغل الطريق في ايه؟ بصيت على شارع السلام هتلاقي الناس فرشه واخده الشوارع مش بيكلموهم. امال احنا بقى ما تعرفيش عاوزين ايه بالظبط؟ انا اشتغل طول اليوم ب 300 400 جنيه يجي ياخد مني انبوبه ب 1000 ونص يرضي ربنا؟ يبقى هو كده بيوجهني للسكه الغلط. هو بيزهقني عشان انا ارجع امشي غلط تاني وانا بتكلم غلط. كلامك صح. فاحنا محتاجين ان حد يبص لنا بعين الرأفه ويبص للناس اللي هي بتاكل عيش دي. بتاكل عيش دي اللي هي الناس ربنا كتب عليها قبل كده ومشيت بمرض الله وفتحت بيوت وعندنا عيال دلوقتي. واحنا ممكن نعمل حاجه يعني ان ممكن في ناس تساعدك في انك تفتح كشك، لان برضو ده طريق عام. تمام؟ طريق عام في الاول وفي الاخر ده غلط يعني، معروف ان احنا غلط، بس في ولاد حلال كتير جدا وده اللي هنقدر نعمله لك، ان احنا هنعرض مشكلتك للناس واللي يقدر يعمل لك كشك في مكان كويس. منع ترخيص الكشك في الشرقيه، منع حاجه اسمها ترخيص. انا كان ليا كشك هنا، كان ليا كشك في الجنب هنا والمرفق شالته. طب انا هروح فين ولا اعمل ايه؟ الكلام ده من 15 سنه شالوا الكشك قالوا ممنوع. لما انا جايب تروسيكل دلوقتي وهو مش ثابت، انا بشتغل ساعتين وبقفل وبروح. انا بشتغل شويه وباخد التروسيكل اركنه في الجراج وبروح. يعني انا زي العربيه الواقفه زي ده واقف. ده انت شفت شارع السلام في الشرقيه؟ شفتي ناس فرشه عامله ازاي؟ نزلت شفت قد ايه؟ شفت كراسي قد ايه؟ وده مش شغالين الطريق، انا اللي شغال الطريق بالمتر في متر ده. انا كده اللي شغل الطريق. بص هو عامه كل ده غلط واحنا غلط. بس المشكله ان احنا نقدر نساعدك فيها كبرنامج، ان احنا نعرض مشكلتك على الناس بانهم. انا عندي عيال، انا عندي بنت وولد ومراتي حامل. ده كله من ساعه ما انا استقمت. انا بقى لي اكتر من 10 سنين ماشي بمرض الله، ولا دخلت حجز ولا اتخانقت مع حد ولا الكلام ده. بصحى من النوم باجي على هنا بروح على النوم. حياتي عايشه كده. يا دوبك بطلع بالمصروف والباقي بديه لمراتي ولا اكتر ولا اقل. فاحنا محتاجين
اللي برضه الناس تبص لنا بعين الرأفة، اللي احنا كنا ماشيين وحش ومشينا حلو، يبقى الناس بقى مش تزهقنا، الناس تقف جنبينا تساعدنا اكتر، تساعدنا اكتر. يعني هو ما ياخد مني انبوبه 1000 ونص، انا اشتغلت بكام ب 1000 ونص عشان ياخد مني 1000 ونص، وممكن يقول لي امشي من هنا، مش ينزل ياخد مني الحاجه. ما الناس فرشه، هي ما باخدش منها حاجه. ما المساواه في الظلم عدل. ازاي انا ما الاقيها على الكل؟ انا مش هقف. امال الاقي الناس واخده شوارع لوحدها، هو انا واخد متر واقف على متحركه بمشي بعد ساعتين ويجي ياخد مني انا وسايب الناس اللي واخده شوارع؟ ده يرضي ربنا ابله؟ انا لو عندي باب رزق تاني ولا عندي شغلانه تاني، انا لو قعدت يوم بيتي مش بيلاقي يصرف، مش بنلاقي نجيب فطار ولا غدا على بلاطه كده. ما تكسبش من حضرتك، احنا رزق يوم بيوم، احنا شغالين رزق يا دوبك بنروح دي الكذا ودي الكذا ودي الكذا ودي للشاي ودي للبن ودي للسكر، وبنصحى تاني يوم كذلك، عايشين على كده. الدنيا انت شايفه الدنيا عامله ازاي. تمام، احنا اللي هنقدر يعني نقدمه لك مساعده من حد، كبر، مساعده من ربنا. انا ربنا اللي هيساعدني، انا عاوز بس ما حدش يجي عليا، انا عاوز اكل عيش بمورد. مش دي مش مساعده ان هم مثلا يكون ليك محل، يكون ليك مكان مرخص. ربنا هيفرج عليا، انا عشم في ربنا كبير، عشم في ربنا مش في حد. اكيد طبعا اكيد، عشم في ربنا. ولو حد ساعد فهم يا ربنا بيجعلهم سبب يعني، ده في ميزان حسنات. ست الكل انا عاوز بس انا اوصل نقطه واحده بس، مساواه في الظلم عدل. انا مش هبقى واخد متر والناس واخده شوارع ويجي على اللي واخد متر ياخد منه قلبه. لا اكيد برضو بيروحوا، اكيد برضو بيتشكلوا. يعني انت عرفت بالليل هتلاقيهم قاعدين بيشربوا قهوه جنب منهم. يعني ازاي يعني هو هيجوا عليك انت بس وهم لا؟ هيجي علينا كلنا البياعين اللي فرشه هنا، مش انا بس، انا مش بقول انا بس، البياعين كلها اللي فرشه هنا. بس انا عاوزك تروحي تبصي بالليل هم فرشين جنب مني. ما جربتش تفرش هناك ليه لما هناك عادي المكان؟ مش لاقي مكان، يا ريت لاقي مكان، كل مترين في واحد فارش جنب منه، انا مش لاقي مكان. انا بقول لحضرتك الكلام ده عشان الواحد نفسيته تعبانه وانا تعبان، انا الواحد مش عارف يعمل ايه، وربنا رزق يوم بيوم. انا مش هقول لحضرتك اكتر من كده، احنا رزق يوم بيوم، ربنا اللي عالم بالحال، وعشمنا في ربنا كبير، ربنا يفرج علينا طول ما احنا ماشيين بمورد الله، ربنا يفرج علينا ان شاء الله باذن الله. ماشي، احنا سعداء جدا ان احنا صورنا مع حضرتك، واللي هيقدر يساعد بحاجه هيساعد، اذا كان مكان مرخص لحضرتك، لان هو ما ندورش ان احنا نقف في الشارع، لان هو ده غلط، ده طريق عام عامه، هم غلط وهنا غلط، ويعني احنا لو جينا بصينا للصح، بس عشان احنا ارزاقيه يعني بيمشوها كده يعني. اللي عندي وانا اتشرفت بمعرفه حضرتك، شرف لينا. نفسيتي تعبانه منه، انا قلت لحضرتك وانا اتشرفت بمعرفه حضرتك. شرف لينا. ماشي تمام، هنعرض مشكلتك وان شاء الله خير. ماشي. انتهت حلقتنا يا جماعه.